فاطنة اتأخرت كده ليه؟ بتقيس يا رنفل؟ بتقيس ايه؟ ده احنا لو مستنين الترومي كان زمانه جه. بسم الله ما شاء الله. لا الفستان حلو، حلو قوي بجد يا راوية. بص عامل ازاي؟ ده كفاية الفيونكة. ها؟ عجبك؟ حلو قوي، تسلم ايدك. بس هو مش عايز يقصر شوية؟ وماله اقصرهولك على طول؟ الدبابيس يا رنفل. كده طوله مناسب؟ اه كده حلو قوي. طيب ممكن تسيبيهولي النهارده اظبطهولي وتاخديه مني بكره؟ انت مش هتنزليلي في السعر شويه؟ والله انا السعر اللي قلتهولك ده يا دوب. انت عارفه القماش ده غالي وده سعر التكلفه. تنزلك في ايه؟ ده انا اصلا عماله بقول لها خساره تبيعه بالسعر ده. لا بجد يا راويه خساره فعلا الفستان يتباع بالسعر ده. مش خساره فيكي طبعا، المهم تكوني مبسوطه بيه. بصراحه يا راويه انت ايدك تتلف في حرير، ولما سألت عنك والناس قالوا لي يعني انك شاطرة افتكرت ان هما بيبالغوا، بس طلع عندهم حق بصراحة. طب الحمد لله. قولي بقى لكل اصحابك ان انا فتحت هنا، واي حد يجي لي من طرفك هعمل له خصم. تسلم ايديكي. اتفضلي. صلاة الزين يا صلاة الزين يا صلاة الزين. شفتي؟ شفتي؟ مش قلت لك هنا هتعرفي تعملي كل اللي نفسك فيه؟ الحمد لله. كل اللي نفسك فيه ها؟ ايوه عايزه ايه يعني؟ مش هو ايه اللي عايزه ايه يعني؟ مش فاهم. روحي له يا راوي، ما تنشفيش دماغك. هو مش اخوه رجع؟ روحي باركي له عادي. اسمع كلام يا راوي. كل قول اي حاجه، عايزه اسمع صوتك. قول انت خلاص ما بقتش طايق تبص في وشي. ويرجع لجوزك يا فاطمة. كان غصب عني، استنيتك كتير، بس انت غيبتك طولت قوي، ما قدرتش اقف قصادهم. جدك نشف راسه وطلعني منه. كنت راضي استناك العمر كله. مبقاش له لازم الكلام ده، خلاص يا بنت عمتي. ارجع بيتك، عادتنا انا وانتي بقت عيبة. طب قول لي قبل، لما انت عايش ايه اللي حشك عني السنين دي كلها؟ ايه اللي حشك عني يا صالح؟ رد علي. خبط انت داخل زريبة؟ نزلت من ورا ضهري؟ جاي تترمي في حضن حبيبي؟ وديني وديني، ما هتشوف الشارع تاني. انت اتجننت؟ انت هتمد ايدك عليها قدامي ولا ايه؟ قدامك وقدام هات خمس خيل. الست دي بتاعتي بتاعتي، يعني اعمل فيها ما بدالي. واذا كان اهلك ما علموكيش ترمي رجلك، فانا بقى اللي هعلمك. بساط ايدك، لو اتمدت عليها تاني انا هقطعها لك. صلى تتكسر ايدك. ونبي يا ابني كنا جايين نطمن على ابن خالها لا اكتر ولا اقل، مش كده يا ابني؟ عمتي وبنتها جايين يطمنوا عليا. فاطمه بنت ناس وبتفهم في الاصول وبتعرف ازاي تصون، تعرف ازاي تصون جوزها. وانت لو هوبت ناحيتها تاني انا هخليهم يترحموا عموا عليك بحق وحقيق. يلا يلا بس بس.